السلام عليكم، مساء الخير. شلونكم؟ طيبين؟ كل الأصدقاء وأحباء حبيب الرحمن، عباد الرحمن، مؤمنين مؤمنات مسلمين، الأخوة الإسلامية إنسانية علمية، شلونكم؟ مساء الخير. كيف بردكم عند جوكم عند بلادنا وبلادكم؟ شلونكم؟ يشربون شاي قهوة؟ أهلا وسهلا، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله جو في بارد كثير، في أكثرهم في ثلج وفي مطرون وفي جو بردون، والناس بردون نائمون وصائمون يأكلون حر ويشربون شاي والقهوة. أهلا وسهلا، مرحبا بكم. كيف شلونكم؟ طيبين؟ مبسوطين؟ مبشرين؟ مساعدين؟ معاونين؟ ناظرين؟ سامعين؟ كل أصدقاء أحباء محبان هذه قناة النبوية الإنسانية والصحبة الإنسانية، إمام الأنبياء والمرسلين النبوية، نبي محمد رسول الله خاتم النبيين، حجتنا وحجتهم من الله رب ذو العرش بيننا وبينكم وسيلتنا، وكل عام وأنتم بالخير وفي المحبة والأخوة. وشلونكم؟ أهلا وسهلا، مرحبا بكم، مساء الخير. كل عام وأنتم بالخير، عافية والشفاء والصحة الكاملة، والمبسوطين ومبشرين، راح عندكم راحة يعني مطمئنة بالقلوب بذكر الله، نشكره والشكر لنعمة الله رب ذو العرش العظيم، الرزق والصحة والعافية وجو جيدا، مطر جيد مبارك لنا ولكم في كل البلاد العرب والعربيين والهرم والهرمين والقدس المقدس. ما شاء الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. سمعت في برنامج كثيرة في منتخبون هذه المساعدة الإنسانية العالمية من مختلف سمو الملوكين، سمو الملوكة والملكة، أميرات وأمير، يدفعون ومساعدون للناس الإسلامية العالمية في كل بلاد العرب والعجم. فيه 50,000 ريالات، وفيه 2,000,000 ريالات، وفيه بطاقات شهرية وجنسية عند المملكة العربية السعودية. طلع هذه إعلان لوتري كبير، فيه يعني الكارت الجنسية، بطاقة الجنسية العام دائما ليعيشون يعني يسكنون عند الحرمين وعند المملكة العربية السعودية، جدة، في الرياض، في دمام، في طائف، في كل مكان. وبرضو في عند المملكة دبي، شارجة، وفي قطر، وفيه بحرين، وفيه في عمان، وفيه الجمهورية المصرية والمغربية. هذول الناس المؤمنين مؤمنات الأخوان الإنسانية العالمية يحبون الله ورسول ويريدون المساعدة الكبيرة العظمى، وفيه محبة، يدفعون كل 2,000,000 من دولارين و2,000,000 ريالات، 2,000,000 ريالات. في أكثرهم على فيسبوك من سمو الملك الأمير طلال بن وليد، أبو خالد بن وليد بن آل سعود، مملكة العربية السعودية، من الرياض. وفيه ملك الرشيد مختوم، يعني أبو الفزا، وأبو الأميرة الشيخة مهرة بنت مختوم. طلع إعلان كثير مرة، في أكثر 1,000,000 ريالات دراهم دبي، والكرت الجنسية والسكن. لقد سويهم السكن وال2,000,000 دولارين، وفيه فيلات كثيرة، وفيها نقد وعيش، وفيه واحد مصطفى من المملكة العربية السعودية ومن
سمو الملكي، ومن الأميرة الشيخ مهرة، ومن هذه فزا برنس فزا سمو الملكي أمير فزا ابن مكتوم رشيد، وفيها من البحرين فيها ملك البحرين، وفيها من الكويت ومن دبي. كل أمير سمو الأمير ملك، والأميرات والبرنسية وبرنسيس، وفيه دولات، وفيه خادم الحرمين الملك سلمان بن عبد العزيز، وعبد الله بن عبد العزيز، وولي محمد بن عبد الله. فيه مليون يعني التشهيرات المبشرين وناشرين، وفيه يعني ينتشرون، فيه إعلانات كثيرة مليون على الفيسبوك، فيديوهات، تلفزيونات، وعلى اليوتيوب انترناشنال شانل وفيسبوك شانل، وفيه صفحة رسمية الخاصة سمو الأمير شيخ مهرة، ومن فزا بن رشيد ملك رشيد مكتوم، وفيها من عبد الله، ومن الوليد طلال بن وليد. طلع كل إعلانات نشريات، ومن المملكة العربية السعودية الرياض $2,000,000 والسكن، وفيه يعيشون، وفي منتخبون كل الإنسان العالمية من العرب والعجم، من باكستان والهند، ومن العربيين، ومن المشرقين، ومن المغربين والشمال. هذه خدماتهم يصورون يعملون عام الإنسانية العالمية للخدمة الله ولرسوله، وعلى طريق أسوته وأسوة الحسنى، وما ليس عالم. هذه سنة محمد رسول الله، وسنة طريق سبيل الرسول، والقرآن الكريم دين الله ورب العالمين، ومن الأنبياء المرسلين، ولا هم يعلمون شيئا إلا بس يعني يطلعون الإعلانات نشريات، وفي كثيرة على الفيسبوك. كل يوم $1,000,000 ومليون سكن وفيلات، وفي يبشرون بطاقة الكرت العامة. دائما يعيشون عند العرب والعجم، وفي الرياض، وفي دبي، وفي عمان، وفي البحرين، وفي عمان، وفي الأردنية، وفي خصوصا دبي شارجة، من شيخة سمو الأميرة مهرة، وفي مريم وبنت وليد، وفيه صاحب أميرة بنت عبد الله ملك عبد الله يرحمهم الله تعالى عليه وعليه ووالدينهم. ولكن ما شافوا في العمر وفي الرياض، وفي سكننا في الرياض، في جدة، وفي مملكة دبي وعرب والكويت والبحرين، وفي كل مكان ما شاف ولا شيء درهم ولا قرش. هل هذول هم معززين أشراف، هم الأميرات وأمير وملك وملكي وسمو الملكي العرب والعجم، يضحكون مع الناس، يلعبون مع الناس المؤمنون الإنسانية العالمية، أو يلعبون مع الله ورسوله وطريقة الإسلام، وطريقة الإسلام صدقة خيرات وزكاة، ويدفعون لسعادة لتعاون للمساكين، للغربة المساكين محتاجين. هذه خدمات من الله رب ذو العرش العظيم على سبيل الرسول، على سبيل الطريقة أصحاب الرسول الخلفاء الراشدين وأمهات المؤمنين وآلهم وأهل بيوتهم، في الطريقة العظيمة عند الله رب ذو العرش العظيم. عندهم أجر عظيم عند الله رب ذو العرش العظيم، رب العالمين وحاكم الحاكمين، مالك الملك، رب الأرض والسماوات والأرض. إن الله يؤتي من يشاء، يغفر لمن يشاء بغير حساب. إن الله غني مغنى، مالك الملك على كل الأرض، وحاكم الحاكمين، صمد أحد والصمد الغني المغنى من كل الناس العالمين العجمين، أو امرأة أو ملك أو أي الناس الأشراف والأعلى في الأرض، وفي كل بلاد العرب والعجم، وفي المسيحيين، وفي الإسلام والمسلمين. ولكن الناس هنا وهنا وهناك وهداك ما يعلمون شيئا، ولا يعلمون الناس الإنسانية العالمية ما هم يدفعون، أو ولا لا، وما يحبون ولا لا، ولا يلعبون
أو يلعبون مع الناس العالمين أو يلعبون مع الله رب العالمين حاكم الحاكمين. نستغفر الله رب من كل ذنب وسر وعلانية خطأ سر وعلانية وذنوب سر وعلانية عفو غفور رب ذو العرش العظيم حاكم الحاكمين. آمين يا رب. شفتوا يا إخوان في سنتين يعني أكثر من سنتين شفنا ولقد وجدنا تواصل تليفونات من برنس سامي المالكي فزا ابن ملك دبي الراشد مختوم وبناتهم مريم سمو الأميرة مريم وهذه الشيخة مهرة في يعني كثير إنعاماتين ويدفعون أو يلعبون أو يضحكون مع الناس الأجمعين العرب والعجم في دبي وفي الرياض في المملكة في الخليج وفي يعني الجلف وفي الشرق الأوسط وفي الشرق المغربين وشمالين وجنوبين أو في العرب وفي باكستان والهنود ما يعلم شيئا ولا يعلم شيئا. هذول يلعبون على فيسبوك تلفزيونات وعلى يوتيوب ما يشوفون وما كيف هذه اللعبة وكيف مسابقة هذا مسابقة الورلد كاب كرة القدم أو كرة الإنسانية اللي يلعبون الإنسانية عامة. لا يا إخوان المؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات يتوكلون على الله ويؤمنون بالله ورسوله ويؤمنون على كلمة الله رب ذو العرش العظيم كلمة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إمام الأنبياء والمرسلين وإمام المهديين حجتنا وسيلتنا عند الله رب ذو العرش العظيم في كل معاملات الإنسانية العالمية دينية والقرآنية الفرقانية والتعليمات الهداية وأفهام والتفهيم أفهم لله في الله. اتقوا الله يا أيها الإخوان الذين مؤمنون ومؤمنات واتقوا الله يا أئمة الحرمين والعرب والعجم والخليج. ما هذا يلعب اللعبة كثيرة. الله لا يحب أيها المفسدون مشركين فاسقين يلعبون مع الإنسانية العالمية ودينية على سبيل الله وسبيل الرسول وأصحاب مع متقين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين. هذا لعبة كبيرة وذنب كبيرة أكثر من شرك. أنتم قل هذه الذنب أكثر علماء أولياء الله متقين مفلحين من العرب والعجم يعني الشرك ذنب عظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. ما هو شرك؟ هذا ما في شرك. أنتم تشركون وشاركون مع الله ورسوله ودين الله وخدمة الإنسانية العالمية. حرام عليكم. ما هو هذا دين الإسلام؟ هذا دينكم دين الإسلام. قال الله تعالى افهموا كلام قل يا أيها الكافرون. هذا كفران نعمة الله رب ذو العرش العظيم رب الكعبة والحرمين وحج وعمرة وزكاة وصدقات خيرات. هذا كفران صيام كفران آيات الله القرآن الكريم دين الله رب العالمين في كل البلاد العرب والعجم في كل العالمية الإنسانية العالمية. اتقوا الله يا أيها الناس الأجمعين مؤمنين ومؤمنات مسلمين أو أمراء أو ملك أو أي مشايخ الحرمين عرب والعجم من المغربين ومشرقين. اتقوا الله. ما عندكم تقوى ما معلوم لا يعلمون وليس يعلمون التقوى. ما هو تقوى؟ ما هو المتقين؟ ما هو يوم الآخرة؟ كما أنت كل يوم تقرأ قرآن وسورة الفاتحة في صلاتكم في صلاة عند الحرمين عند الكعبة والمساجد الحرمين من كل عرض المغربين ومشرقين وشمالين وجنوبين عندنا وعندكم عند الحرم والكعبة وفي بلدكم. هذا بلد الإسلامية بلد العربية بلد أصحابنا الأبانا آدم وحواء وأبانا كل الأنبياء والمرسلين متقين مفلحين. سبحان الله سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والدينهم عليهم أوليائهم أولياء دين الله دين الرسول وصلاته وصلاة الله وصلاة سبيل المرسلين وسبيل رسول الله محمد رسول الله.
اتقوا الله يا الله. أفهم كلامنا وكلام هذا القرآن وحديث وأنتم يلعبون كل ناس جميع مع الأمراء الحكماء سمو الأميرات والأمير والملك، وهذه في على فيسبوك وفي على يوتيوب channel تلفزيون في مسابقين ومسابق علم والعلوم، وهذا وهو وأن هذا حرام عليكم، وأنتم ليس يعلم أي أحد في العرب والعجم ما هو حلم، ما هو يوحى، ما هو وحي، ما هو كلام الله تعالى القرآن الكريم الفرقان الحميد. وما ننزل الله تعالى حاكم الحاكمين في القرآن وهداية يعني مبشرين وبشران نعمة وإنعام وإكرام. هل أنتم عندكم سياراتين طويلين مليونين دولار ريالات وفيه سنوات كثيرة وفيه بلاد وكرسي؟ لا، هذا كرسي ربنا رب ذو العرش العظيم حاكم الحاكمين العرب والعجم وكل السماوات والأرض. الحمد لله رب العالمين. اتقوا الله يا أيها الإخوان والمؤمنين والمؤمنات المسلمين، افهموا كلام الله على الصراط المستقيم لدين الله ودين الرسول ولدين الله يوم الآخرة، وهو على كل شيء قدير. إن الله قادر على كل شيء قدير. يصور من يشاء، يغفر لمن يشاء، يؤتي من يشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وهو على كل شيء قدير. وهو تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، خالق الأرض والسماوات وما فيها، في كل شيء خالق مالك مصور، خالق حب والنوى وزراء ورزق وفواكه كلها نعم إكرام على الأرض العرب والعجم وفي كل المشرقين والمغربين، وأنتم تعيشون ويأكلون لشكران نعمة لحياتهم وحياة ما سواه وآتاكم الله ربنا ورب ذو العرش العظيم حياة جيدة. أهلا وسهلا، كل عام وأنتم طيبين، وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين، ونستغفر الله رب من كل ذنب وأتوب إليه. يا ربنا رب ذو العرش العظيم رب العالمين سميع قدير، يعلم خفي وسر وإعلان وكله، وما يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال شر خيرا يرى. إن الله حاكم الحاكمين وحاسبين لكل اللاعبون ويلعبون ويضحكون مع دين الله والرسول وحدود الله وحدود الرسول وحدود القرآن الكريم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. يا مالك الملك رب ذو العرش العظيم، خالق مالك رب ذو العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين دائما وابدا بدوام ملك الله. الحمد لله رب العالمين، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم بارك لنا هذا الصراط المستقيم المباركين المقدسين من ذو الفضل كإنعامين ورزق وصحة وإنعام كثيرة في كل العالم، حياتنا وحياة الوالدين وأجدادنا وأولادنا ذرياتنا وللمؤمنين والمؤمنات والإخوان الذين سبقونا بالإيمان للتعبانين للمساعدة وكل الصدقات والخيرات لله رب ذو العرش العظيم، للإخوان المؤمنين والمؤمنات الإسلامية العالمية للخدمة العامة في سبيل الله رب ذو العرش العظيم، سبيل الأنبياء والمرسلين وسبيل الرسول وسبيل القرآن دين الإسلام العالمية عربية إسلامية عجمية كل مكان كل حال. أهلا وسهلا بالمحبة والعافية، وكل عام وأنتم بالخير إن شاء الله تعالى. في بعد هذه شهر المبارك في جمادى الثاني إن شاء الله تعالى. اللهم بارك لنا كل الأيام والشهور المقدسين والليال ونهار وكل أوقات صلاة المقدسين في صباح وفي ظهر وفي العصر وفي المغرب وفي العشاء. بارك لنا بالتوفيق برحمتك يا أرحم الراحمين، بالرزق وإنعام وبشران نعمة نصر من الله والفتح المبين والقريب دائما وأبدا. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
इलल्ली का इंशाअल्लाह फी कुल्ल बरनामिजना दाइमन व अबदन बिकुल्ल तौफीक रब्बिल आलमीन आमीन। आमीन।